Cette vidéo est sponsorisée par EcoAcro. هاد الفيديو كتشم فيه ريحة ستريس. عارف بلي tu es supposé تكون كتراجع دابا في بلاصة تتفرج فيا، مي جو te promets انني غادي نعطيك في cette vidéo العصارة ديال mon expérience avec le stress de la semaine de préparation des examens. كتب لي en commentaire شحال باقي لك من نهار على لي زيكزام دابا باش ترجع لي كومونتير ديالك ابخي لي زيكزام وتقول لي شنو درتي، وخلي لي ان لايك. Depuis toujours que je suis à jour avec tous les profs, je prépare mes séances à l'avance et je fais des résumés après chaque séance. Même le confinement et les cours en ligne, que tu fais maintenir les soirs parce que tu as un prof ou là au pire de ton bureau ou ton lit qui est le champ visuel ديالك. فكي خاصك دير un effort x4 باش انك تقدر تتبع مع لو بروف وتبقى مكونسونطري معاه الحصه كامله، خصوصا انه لي ديستراكسيون سون بوكو بلو اكسيسيبل. يوصلك غير ميساج او لا نوتيفيكاسيون مشات لا كونسونطراسيون. ولو بير هو الا كان ما كيحلش مجال لي ستوديون بور بارتيسيبي او ستان د لا سيانس، ديك الساعه كيولي امبوسيبل تتبع دون فاصون اوبتيمال. مع ذلك تاخذ دي نوت، حيت كيف ما عارفين كيف ما كتقول دي scientific study باش تخلي ton cerveau يبقى concentré pour une durée supérieure à 25 minutes de façon optimale. ما خاصكش تكون غير كتصنت، حيت ultimately you will lose focus وغتلقى راسك بديتي كتسهى. خاصك ضروري soit تكون كتبارتيسيبي le maximum durant la séance et celui-ci est mon meilleur conseil pour vous، ou là تكون كتاخذ le maximum de notes avec ou là les deux à la fois. Donc il حسيتي براسك مشيتش بروغرام مزيان وبقيتي كتاجل تبدا لا بريباراسيون حيتاش ما عارفش منين تبدا، ودابا من قربوا لي زيكزام وبدا كيطلع ستريس ما بقيتيش عارف راسك واش تفاليدي او با. cette vidéo est destinée pour vous. كانوا معايا دي كوليغ اللي كيبريباريو حتى لاخر لحظه وكيجيبوا 15. c'est pas du tout facile mais c'est faisable. Le seul facteur qui fait la différence est la gestion du stress. Et dans ce contexte, ما يمكنش نلقى a better advice than the one given by the second richest man on the planet, Jeff Bezos. The stress primarily comes from not taking action over something that you can have some control over. Even if it's not solved, the mere fact that we're addressing it dramatically reduces any stress that might come from it. So stress comes from ignoring things that you shouldn't be ignoring. Jeff Bezos كيقول باللي stress كيجي من لو في ديال انك ما تحركش الوقت اللي خاصك تكون فيه كتحرك. يعني stress comes from inaction rather than action. Donc tu dois être prêt pour هاد لي جور اللي بقاو انك دير ان ايفور اللي عمرك درتيه وسط العام pour sauver le semestre dans la dernière minute. اول حاجه هي لا بريباراسيون مونطال dont je vais me préoccuper. Ou pour ce faire نخليكم مع une conversation que j'avais eue avec l'une de mes étudiantes la semaine dernière. Bonsoir messieurs, j'espère que vous allez bien. J'ai un problème qui concerne la préparation d'examen. J'ai seulement 10 jours, mais j'ai rien terminé. Et plus que ça, je maîtrise pas encore les méthodes de réponse et de relation. Je peux vous dire que j'ai réalisé de mes préparations dans ce moment seulement 30%. J'espère de vous aider. قلت لها شحال كتبريباري من ساعة في النهار honestly؟ قلت لي من 5h to 6h. قلت لها you need to study 11 to 12 hours. Dis-toi que باقيين juste quelques jours على l'examen وهاد quelques jours peuvent déterminer mon cursus académique et professionnel كامل، حيت la note de mon S1 a une très grande importance اللي décider واش نجيب اسكو نسيجي ولا لا. Dis-toi que لا جبت مزيان تبوظ ta confiance en soi. Et oui, malheureusement, j'ai vu l'expérience de bac et je fais le maximum d'efforts pour réaliser mes rêves. J'ai obtenu 15 en notes et ça m'a vraiment influencé ma psychologie. Vraiment كنحس باللي واخا غنخدم ونتكرفس شكون اللي ضمنني بلي غادي نجيب مزيان. جو سي با ما خاصنيش جو سي كو ما خاصنيش نفكر هكا، مي سي لا رياليتي. سي نورمال انك تفكري هكا، ولكن دي توا اسكو سي سا لا سوليسيون انني ما نخدمش بزاف؟ واش الا ما خدمتش سيفيزامون غنوصل لداكشي اللي باغي نوصل ليه؟ دي توا كو واخا ما جبتيش مزيان في الباك راه تعلمتي بزاف على كومون بريبار. dis-toi que vaut mieux نتقاتل ونقرب للوبجيكتيف على انني ما نديرش اللي عليا quand je pouvais le faire ونبقى نادم على الفرصه اللي ضيعت pour toujours. It's all about perspective. En fin de compte حنا كنتعلموا كل نهار
dis-toi que quelles que soient les circonstances النقطة اللي هنجيب إلا خدمت 11 to 12 hours a day تكون حسن وبزاف من إلا خدمت غير 5 to 6 hours ووسطها بزاف ديال الأوفر. Et dis-toi que en fin de compte, ce qui va te rendre plus fier que les résultats que tu vas obtenir et l'effort que tu as commis pour arriver à cet objectif. Mais monsieur, ممكن تجيب مزيان malgré que j'ai seulement dit oui possible تجيبي 15 وكتر تقاتلي لانك تجيبها من نورمال. لما قديتيش عليها تقدري تفرقيها ما بين نورمال لي غاتخاباج، يعني انك تخدمي بواحد استراتيجي ديال لي موديل اللي عارفه راسك تجيبي فيهم فوق 16 تقاتلي معاهم، ولي موديل اللي باقي خاصك فيهم خدمه تخليهم غاتخاباج وتجيبي فيهم ديك الساعه بلوس دو 16. بزاف جابوا 16 و 15 سيمستر ابري غاتخاباج. قلت لي نفكر في هاد القضيه stratégie زوينه. Merci infiniment. Là, je te promets de rendre le maximum d'efforts, Inch'Allah. La morale de la story est que tu dois maintenant être efficient مع الوقت ديالك بزاف. Et tu dois se concentrer على داكشي اللي عندك عليه contrôle et non pas l'opposé. يعني tes objectifs de fournir le maximum d'efforts, de travailler 11 à 12 heures par jour et non pas دير لوبجيكتيف انك تجيب 14 و 15 حيت لا نوت اللي تجيب ماشي انت اللي كتحكم فيها، انت كتحكم في لي فور اللي غادي تحط باش انك توصل لهاد لوبجيكتيف. وما تخافش من انك تبلونطا اولا تبوغ الا درتي هاد لي فور كامل، حيت جو بو تو غارونتير ما يوقع لك والو غير دماغك كيخلع فيك. ديزانستالي عليا كاع لي زابليكاسيون دو ديستراكسيون ودير ان بلان. مثلا انا اون اس 9 كانت عندي دي ماتيير اللي ندوز فيهم اكزام ابار لي ماتيير اللي عندي لا نعطيو فيهم جوست دي طرافو اونط. من كيتلاح كل ماتيير كنكتب عليها شحال باقي ليا من جور باش ندوزها. اي جو كومونس ا بريوريزي لي ماتيير اللي نبدا بهم سيلون مون نيفو دو ميتريز دي ماتيير. شحال ديال الوقت تاخذ ليك ديك لا ماتيير، شحال باقي من النهار باش ندوز اكزام ديك لا ماتيير. كنحط لي بريوريتي وكنليستي كلشي في ماي بومودورو تراكر اللي كيقول لي معاش نبدا ومعاش نسالي ما بريباراسيون. مثلا كيكون عندي هكا في ان مات تاع 4 اور ديال الخدمه على الكونسوليداسيون دي كونت، 3 اور ديال مونتاج انجينيور فينانسيير، 3 اور ديال فينانس اسلاميك. واخا تبان عندك 4 اور كتبان لك زعما غادي تخدم فيها بزاف، راه خاصك تعرف تستعمل فيها كل مينوت وما تضيعش الوقت كسوا تعاود تكتب الكور اولا اي حاجه اللي فيها غير شويه ديال المضيعه ديال الوقت. خاصك تكون تري افيسيون، غتبدا بلو بلو امبورطون وتكتب لي فورمول وتفهمهم وتخدم فيهم دي زابليكاسيون. وتا لي ماتيير ديال الحفاظه tu peux cerner les concepts les plus importants pour en se concentrer على حساب الوقت اللي باقي عندك. سوا بريباري انك ما غتحسش براسك مزيان وسط هاد الخدمه كامله، مي ما غاديش تصور وتخدم كيف ما بغيتي تحس. هذا ماشي وقت الاحاسيس. دو بلوس تاكل شي حاجه خفيفه، غير شي اومليت او شي حاجه خفيفه باش ما تلواش في الوقت ديال بريباراسيون. حيتاش بور موا طون اتيتود هي كلشي. باقي الحال على انك تابوندوني مونطالمون واخا تكون باقي ما بريباري والو، لكن راه كاين اللي جاب 14 15 ابري لو راتراباج. لو بلو امبورطون هو تحط لو ماكسيموم ديفور، نابوندون جامي اي اسي دو ديبلوي توت سورس دانفورماسيون بوسيبل. ولي ماتيير بحال كونطابيليتي وفيسكاليتي وداكشي ديال القانون هادو راه دي ماتيير اللي ما يمكنش تراجعهم من راسك. خاصك ضروري كيلكان كي ميتريز هاد لي ماتيير تسولو، حيتاش لي ريبونس ا تي كيسيون ما غتلقاهمش في جوجل. Je suis disponible pour vous. Vous pouvez me contacter sur mon Instagram que vous allez trouver sur la description. ما يخليوش لي زيكزام راه حيت كامل وانت كدوز لي زيكزام وما يديروا معاك والو. بيس اوت.